السلام عليكم خوتي خواتاتي، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. هذه هي نواة الكرم اللي كتقاد السكر وكتقاد ال tension. الورقة ديالها كتقاد السكر وكتقاد ال tension. ها انتم اخوتي، ها انتم. وهذا الحليب ديالها حتى نهضر عليكم عليه في شي فيديو اخر ونوريكم اش الطريقة اللي كيديروا به. المهم هذا هي الورقة ديال الكرم اللي كتقاد السكر وكتقاد ال tension. غادي نوريكم الاستعمال ديالها ان شاء الله. ها هي خوتي خواتاتي، هذا الكشكاش ديال الكرم ديال الكران كيقاد السكر وكيقاد ال tension. غادي نوريكم الاستعمال ديالها ان شاء الله. ها هي خوتي خواتاتي، نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. هذا هو الورق ديال الكره اللي هو الكرمة ديال الكرموس، من كيقاد tension وكيقاد السكر. انا غادي نوريكم الطريقة ديالو كيف دايرة. ها انتم اخوتي، يكون طري ويكون بحال هكا، ما يكونش داك الناشف، يكون هذا طري يلاه كيتولد من الام ديالو.